الاسم حسين مصطفى هرموش. احكي لي عن مسلكيتك بالجيش، أول ما دخلت إلى الدراسة في الكلية الحربية إلى أن تابعت العمل العسكري الميداني على أرض الواقع. حصلت على البكالوريا عام 1990 بعلامة 204 بدون علامة التربية الدينية. سجلت على الهندسة المدنية في كلية حلب وداومت لمدة شهرين، وكنت في هذه الفترة مسجل على دورة مهندس حربي، هكذا كانت تسمى، تحتاج إلى مجموع من 200 فما فوق. تم تقديم الأوراق المطلوبة وتم قبولي في هذه الدورة. خضعت لدورة لغة روسية في أكاديمية الأسد للهندسة العسكرية لمدة عام واحد، ومن ثم تم إفادنا إلى روسيا الاتحادية إلى مدينة موسكو لدراسة الهندسة الإنشائية. في الفرقة 11 في بداية عام 2009 ترقيت إلى رتبة مقدم، ثم خضعت لدورة أمنية لمدة عام في المعهد الوطني للعلوم الأمنية. انتهت الدورة بتاريخ 3/5. بتاريخ 9/6 أعلنت انشقاقي عن الجيش العربي السوري. نجحت بهذه الدورة؟ لا. كم مرة عوقبت وليش؟ عوقبت مرتين في الفرقة الخامسة، ومرة في كلية هندسة الميدان عندما كنت أخضع لدورة قائد كتيبة. قل لي أسباب فرارك. الأسباب هي ما شهدته الساحة من أحداث دامية في الشوارع. ما معنى دامية؟ ده بأن هناك قتلى كثيرة سقطوا في الشارع. مين كان عم يقتل المدنيين؟ هناك كان عصابات. عصابات مسلحة؟ عصابات مسلحة أكيد كانت تقتل هؤلاء المدنيين. هل أتتك أوامر بإطلاق النار على أي مدني؟ لا، أنا لم تعطى إلي أي أوامر بإطلاق النار على المدنيين أو غير المدنيين حتى. هل شاهدت أي قائد أعطى أوامر لأفراده بإطلاق النار على المدنيين؟ لا، لم أشاهد. ممن كانت تصدر الأوامر مقدم حسين، ممن كانت تصدر الأوامر إليكم بقتل المتظاهرين؟ كانت تصدر من الجهات الأمنية والجهات العسكرية. بعد ما فريت من الجيش مين اتصل معك؟ مين تواصل معك؟ كثيرون من اتصلوا وكله من المعارضة الخارجية، لكن اكتشفت أنا بعد مرور حوالي 2.5 شهر إنه أو 3 شهور إلا شوي تقريبا، إنه معظمهم كان لهم غايات بهذه الاتصال وبهذه التشجيع، وقاموا بإعطاء وعود كثيرة. مثل شو؟ تقديم الدعم من كافة أنواعه، المادي واللوجستي والسلاح وإلى وإلى وإلى، لكن لم يتم تقديم أي شيء. السلاح مشان شو السلاح؟ كانت الخطة هي تأمين السلاح من أجل حماية المدنيين العزل، ولكن لم يتم تأمين لا سلاح ولا مال. يعني صرت تطلق النار على الجيش والأمن؟ لا، أنا قلت بتصريحي أنني حتى إذا قتلني العسكري لن أقتله. نحن بالأسلحة التي لدينا مع الملازم ومع العناصر الذين معي حاليا مع أسلحة خفيفة نقوم بكمائن خفيفة وضعها على الطرقات التي يمشي عليها الجيش. في جسر الشغور كنتم تقولون بأنكم كثر، ما هو العدد؟ في الحقيقة كانت تمثيلية. قلنا بأنه يوجد عساكر ويوجد حمايات ودفاعات، ولكن لم يكن هناك. ولكن كدعاية أنه كان في ناس في جسر الشغور لم يذهبوا إلى تركيا، وليس ما يتم نزوحهم إلى تركيا، تمت هذه الدعاية فقط. قلت أن العدد 200 والعدد قابل في الازدياد. هلا مبدئيا يوجد معي اكثر من 100 عنصر، ويوجد معي الملازم مازن وانا، ويوجد معي رتب لم نفصل عن اسمائهم لضرورات امنيه. وقد وعدت اليوم وغدا سينضم لي ان شاء الله 200 بينهم 4 ضباط ان شاء الله تعالى. بعد ما فريت اول جهه اتصلت فيك؟
كانوا الإخوان المسلمين. مين بالضبط؟ ما كلهم أسماء مستعارة. كان واحد اسمه أبو خالد اجى على المخيم ورآني في المخيم. وغيره؟ اتصل في زهير الصديق، اتصل محمد رحال، اتصل عبد الحليم خدام، هو وولاده اثنين اتصلوا. في الحقيقة مؤتمر أنطاليا معظم شخصيات مؤتمر أنطاليا اتصلوا معي. محمد شبك يعني عددهم كثيرة، حدود 300 يعني. أول من اتصل فيك؟ اتصل فيه قلت لك أول الإخوان المسلمين. السبب؟ مجرد طرحوا أفكار، قال ماذا تريد أن تفعل؟ كان جوابي ماذا لديكم اطرحوه ومن ثم نقرر، ولكن لم يتم طرح أي شيء. شو طرحوا هني قالوا لي شو بدك بالعامية. قلت لهم أنا ما بقول لكم شو بدي، قولوا لي أنتم شو عندكم. أنا أكثر من جهة عم تتصل معي، بدي أشوف مع أي جهة بدي أشتغل أو مع أي جهة بدي أقوم بتنسيق أي عمل. هناك ناس طرحوا موضوع إقامة منطقة عازلة عن طريق الحكومة التركية مثلا، منطقة عازلة بمحاذاة الشريط الحدودي بين سوريا وتركيا. وعدوك بالمال؟ زودوك بالأموال بالسلاح؟ لا، تم كلها كانت وعود سيتم تزويدكم بالمال والسلاح من أجل التحرير، ولكن مجرد وعود. في خالد الخلف اتصل، في عبد الإله الملحم، في أسماء كثيرة يعني. ذكرت أنه عرضوا عليك مبالغ مالية، من أجل ماذا؟ لتمشيط الأحوال يعني. إنه أما مبالغ مالية طبعا هون شو بده يصير يعني، إنه كل إنسان بده يحاول مثل شريك مشترع يعني بيعطيك مبلغ من المال، بعدين بيقول لك اطلع احكي هيك، تطلع بتحكي هيك، اطلع صرح مول، اطلع مول. قلت لك أنا اتصل بي المرشد العام الشقفي، اسمه الشقفي، قال رياض الشقفي، قال ماذا تريد؟ قلت له قدم ماذا عندك وأقول لك أوافق أو لا أوافق. عبد الحليم خدام، نعم. المدة الزمنية بين فرارك واتصاله بك؟ بحدود 3 أيام، أسبوع اتصال. بعد الإخوان المسلمين؟ هون بهاي الفترة بلشوا، لما صرت على تركيا أنا اتصلوا الناس، بلشوا بدأت الاتصالات. ماذا أخبرك عبد الحليم خدام؟ نفس الطريقة، اتصل فيه قال ماذا تريد أن تعمل شخصيا. قلت له أي خطة، اعرض لي خطة، ماذا عندك يعني، شو اللي عندك، شو الإمكانيات اللي عندك، وبناء عليه بنقرر نشتغل معك أو نشتغل مع غيرك. ولكن لم يتم تقديم أي شيء. قلت لك مجرد كلام، بقينا بحدود 2.5 شهور مجرد كلام واتصالات. بكرة جايك المندوب، بعد أسبوع جاي المندوب تبعنا، وبدنا نأمن وبدنا نشيل وبدنا نحط، ولكن مجرد كلام. وعد بتأمين دعم، ولكن دعم ماذا؟ سلاح؟ دعم المادة. في حال تأمين الدعم المادي يتم تأمين السلاح وتأمين باقي المستلزمات يعني. في هذا الموضوع أهم شيء المال، في حال وجد المال تستطيع أن تأمن باقي المتطلبات. محمد رحال متى اتصل بك وبماذا وعدك؟ محمد رحال بدك تعتبر مثل باقي السياسيين اللي بيطلعوا على الفضائيات يعني، مجرد اتصال وتطمين على الحال، وبيعتبروا انه انت قمت في عمل معين، بيمدحوا بدرجة معينة. ما في شيء، ما صار بيني وبينه شيء يعني، مجرد اتصال هاتفي وتطمين على الحالة. مسؤولين سوريين سابقين غير عبد الحليم خدام من اتصل بك؟ اتصل بي مدير مكتب رفعت الأسد، كان ذلك بعد أن أصدرت بيان رقم 1 في حركة ضباط الحرة. الرسالة اللي أوصل لك إياها شو هي؟ الرسالة اللي أوصل لي إياها ما المبلغ المالي الذي تتطلبه الحركة لنقوم بتقديمه.